واحنا كده في اتجاهنا للسويت بتاعنا. احنا سويت 245 هنا 245. طبعا هنفتح بالكارت. بسم الله بسم الله. زي ما انتم شايفين كده يا حبايبي، هنا السويت بتاعنا ريسبشن وغرفة. هنا الريسبشن ده، وبرده موجود شاشة. بصراحة الخدمة هنا حلوة جدا، والمكان هنا عجبني قوي. الكنبة دي حبايبي بتتحول سرير هنا، وعلى شمالي على طول انا كده في الصالة، على شمالي على طول يا حبايبي في الوش هنا حبايبي دي الغرفة، غرفة النوم. هنا في حمام طبعا، في هنا حمام، وفي هنا كمينة للاستحمام اهيت. دي كده للدش يا حبايبي. وادي حوض الوش، وفي هنا كمان سشوار والفوط. وبصراحة الخدمة هنا حلوة جدا. هندخل بقى حبايب قلبي كده على غرفة النوم. مساحة ما شاء الله كبيرة. الواحد بقى ياخد له كده يومين اجازة، يعني يريح نفسه ويريح اعصابه. هنا في تسريحة، وهنا في كده الدولاب، وفي هنا حبايبي على شمالي هنا حمام. هنا الشاور. هحاول اجيب لكم الحمام كده كاملا. هنا طبعا البشاكير والفوط. في هنا سشوار. يعني بصراحة المكان هنا تحفة. هنخرج بقى من الحمام كده على الغرفة عشان تشوفوا معايا بقى البسين. في هنا برضو في الغرفة في هنا الجاكوزي. هنا يا حبايبي في هنا كده جاكوزي. هنخرج من الجاكوزي كده، هو الجاكوزي في نفس الغرفة على البسين. شايفين المنظر يا جماعة؟ بجد المنظر روعة، المنظر روعة. طبعا الستاير دي تقيلة، لما بقفلها كده بتضلم لي الأوضة تماما. شايفين بقى المنظر؟ هنا كده منظر. نفتح كده نشوف. شايفين معايا المنظر؟ بجد المنظر روعة، بجد روعة، حاجة كده تريح الأعصاب. ازيكم حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ يا رب كلكم تكونوا بخير. والنهارده بقى هعمل لكم جولة كده في الفندق اللي نازلة فيه. بصراحة كده قلنا ناخد شوية كده ريست كده بقى من المطبخ والروتين والطبيخ ومن غسيل المواعين. ناخد لنا يومين كده راحة يا جماعة. انا جيت هنا في الفندق هنا كده، واخدين اسبوع اجازة كده. ايه رأيكم بقى في المنظر بقى؟ قلت افسحكم معايا كده بقى وافرجكم على المكان اللي انا نازله فيه.
انا كده يا جماعه فوق قدام السويت بتاعنا، طبعا في اسانسير، وطبعا الهاوس كيبنج بينظف كل يوم. تعالي هنا، تعالي هاتي، تعالي تعالي تعالي. زي ما انتم شايفين كده. ده الريسبشن يا جماعه. تعالي يا محمود. تعالي تعالي. هنا كده يا جماعه في المطعم. هنا كده المطعم. هنخرج بقى على البسين وحمام السباحه من هنا. هنا كده على البسين وحمام السباحه. شايفين المنظر؟ شايفين يا جماعه هنا البسين. ايه رايكم بقى في المنظر؟ بجد المنظر هنا روعه. هنا بقى الانيميشن وحمام السباحه. هنا كده يا جماعه الانيميشن. هنا كل يوم في حفلات هنا، كل يوم طبعا العرض بيتغير. ايه رايكم بقى في الجمال والروقان ده؟